عليكم البنات في فيديو جديد في القناه ديالي. اليوم غنديروا بيتزا سائله في 10 ديال الدقائق. خليكم مع المقادير. وهذا هما المقادير. احتاجوا لنا قانيق، شويه دقيق، فرماج احمر، ضغن كيري طبيعي، معلقه ديال الزبده والفلفل الاخضر والاحمر والدنجال بهذه الطريقه، معلقه ديال الخميره، معلقه ديال الملحه وجوج فرماجات وخماره. ومن بعد نحطوا السوسيط في المقله تسوطا شويه، ومن بعد نحطوا فلفل والدنجال في بريصه ديال البانيلي تشوى، ومن بعد طابو السوسيط نقردوهم بهذه الطريقه. هيا درت دانون جوج فرماجات، تبقاو تحركوهم حتى يوليو بحال شكل الكريمه. ودابا كلشي واجد عندنا، غنتقلوا الطريقه ديال العجينه. خليكم معايا. وهنايا درنا الدقيق، شويه ديال الملحه وخميره ديال الزبده وخماره، معلقه ديال الزبده، نسميها شويه بالزعتر او زيت العود، وتخلطيها مزيان حتى تولي على هذا الشكل. ما تخليوهاش عجينه وما تخليوهاش خفيفه بزاف، هذا هو القوام ديالها كما كتلاحظوا معايا. غتخليوها تخمر 2 دقائق، ومن بعد غنبداو نخبزوا. من الاحسن تاخذوا مقله تكون ما كتلصقش، ولا دهنوها بالزبده عدا خبزوا فيها. لاصوص غتاخدي معلقه ديال مطيشه ديال الحك، مطيشه تحكيها مزيان مع الثوم وشويه الزعتر والملحه، وتخليهم في المقله ودهني بهم البيتزا ديالك. وهذه هو الشكل ديال النهائي بالصحه والراحه. ما تنساوش تخليو لي لايك ديال لا فيديو. بالصحه والراحه.